العطلة الدراسية في الجزائر. أنا في العطلة الدراسية هذه والله ما نقيس الكراس، ما عطاونا بينما يعطيوناش تمارين، نروح طول نلعب نكملها، ندير هذاك النعاس العميق كيما القنفذ كي ينعس، نرقد واحد الرقدة ما نوضش، ومن بعد نضربها التحواس من لهنا لهنا. يا حي عليا حي، وش قاعد تحكي؟ هل أنت في عقلك أم خارج عن عقلك؟ عندك اليوم راح نعطيكم صفحات تحلوهم في العطلة المدرسية هذه، تحلوا التمارين كامل او ما تخليوليش كلمة عليها ناقص نقطة. او هدرت، بس اعطيني الكتاب نجبد التمارين اللي تحلوهم في العطلة. وزيد عندكم مشروع تاني، مشروع صفحة 30 روحوا تم، وتمارين من 1 حتى 15 هادم كامل حلوهم صما لما، وما كامل هادي ما تحلش. فهمتوا؟ وراجعوا العطلة المدرسية صح، بصح تحفظوا صما لما. فهمتوا؟ اسمو هادي في الجزائر خليتوش ما نقراويوش في الجزائريوش. خلات تسمى درك عقلي ما يريحش، على الاقل نحوس. يا خويا يا خويا كلا ولادي نركش، خليتوش قراينوش، ما يخليوناش حتى عنده الحقيقة. oh my داك الدراسة في الجزائر يا أخي. الأخت عندما تسمع بالعطلة يوم الخميس في 9 ديسمبر. أيا وجدوا روحكم أولادي، اليوم العطلة، حي الحرب، حي اليوم يسمونا قاع في دار الوال يما. اليوم نروحو نكمبيوتر الشتوى هادي العطلة. يلا لم ال bagage، يلا يلا ديك نروحو للدار عند دار يما نشتويو تمي. هاي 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 هز، هيا يما اللي وصلنا. هاي هاي ادخلوا روحوا كل واحد ريحوا، ما ديروش الحصة، فهمتيو؟ ولا جيتي في الوقت قد قد خليتي العطلة شوية السمانة لي وراها، على الأقل نرتاح نفسيا في المخيخيا يا بنتي، مش هكا بعد تجيني. C'est pas vrai، c'est pas logique، on فالو سما كي جيت انا وليتي انتي تعرفي تقراي يما الفرنسي. ايا انا ايا دركا العطلة نريح هنا، يسموني كومبيايجون. وراح خالي، خالك ولهين روحوا عنده وريحوا تم، ولا ما تديروش العزة. هاي يعني احنا ما نديروش الحصة اليوم، يسموها الحرب العالمية الثانية في الجزائر في دار جداتي. هيا هيا، جو الطايرين جن اليوم، خلات بيا التمارين لا والو. العطلة هادي تفض عليا مالو.